عبالكم les Algériens ولات عندهم une réputation de malades à l'international، ولات عندهم واحد la réputation. عبالكم واحد ولا ما يحب، واحد ولا ما يحبنا، حتى واحد. Tout le monde veut se débarrasser des Algériens. Tous les pays veulent se débarrasser des Algériens. Personne nous aime, personne. فهمونا فهمونا هاد الهبال هذا ورحنا. على بالكم الجناس عافونا، طاش هي عافونا عافونا. كاين في دول، في الكثير من الدول، في البرلمانات وفي الاخر، راهم يهضروا كيفاش éviter ونا، كيفاش يزيطونا لبلادنا. مش غير بهدلونا. نركزوا على امر انا راني عايشه وكثير من الناس راهي عايشته. صدقوني، في اوروبا كي تقول انا جزائري يكرهوك، في les boîtes intérim، في les assurances، في اي مكان. كي تقول انا جزائري ويعرفوك بلي جزائري، ما يعني ما على بالهمش كاع بيك، كاع ما سامعينش بيك. C'est quoi ça? علاش ولينا هكذا؟ ولينا مكروهين، واحد ولا ما يحبنا، الناس كامل يحبها خلاص. C'est bon، قالوا لكم dégage. Pas uniquement la France, pas uniquement la France, pas uniquement la France, tout le monde, tout le monde. حشموا منا برك خلاص. بزاف، البرتغال، الاسبان، فرنسا، les États-Unis، السعوديه، الامارات. Dernièrement راهم الناس راها تخدم من الناحيه السياسيه وكل شيء، كيفاش يليقوا يلقاو مخرج باش يبعثونا يردونا البلاد، باش ما يعطوناش الفيزا، باش ما يخليو. الناس عرفتنا راهم يشوفوا فينا like disease. مانيش عارف علاش قلتها ب l'anglais. راهم يشوفوا فينا كي مرض خبيث، يعني رحنا contaminer المجتمع تاعهم. كي تقول انا جزائري بالك كي شغل تبان لهم باللي يا ودي مانيش عارف انت شتاهو. ما احترمناش رواحنا، كما نحترموش رواحنا شكون راح يحترمنا؟ حتى واحد ما يحترمنا. تسمى روحك كاع معيوب في العالم، كاش اللي يحبك، كاع يكرهوك. حنا entre انايا Algérien كرهت les Algériens، كرهت les Algériens. Alors là هما y en a marre, c'est bon, arrêtez, arrêtez. هاد الناس هادو ما على باليش انايا، شوفوا لهم حل يا ابن عمي، سبحان الله. كي يشوفوا الجنسيه تاعك تبان لهم باللي مانيش عارف كيفاش، بينما خوتنا المغاربه اللي نحترمهم، خوتنا التونسيين ايضا اللي نحترمهم، والله العلي العظيم ما تصيبهم خدامين في مناصب ما تأمنش عقلك، ما شاء الله ربي يبارك، يحترموهم قادرينهم. واقع هذا، واقع، مش شهاده لله. سبحان الله، راني نشهد في شهاده لله. درك ما تقوليش ودي ما تهضرش في الهضره ولا راك توسخ فينا، لا، هذا واقع، مش راني نوسخ فيك، هذا واقع. بينما الاخوه نتاعنا المغاربه تشوفهم في ادارات، في المكاتب، يعني في كل الاماكن. بينما شوف la différence، كي يكون واحد مغربي، دير في بالك بلي باش كي يكون واحد مغربي مع جزائري مع تونسي، باك تشوف تونسي يفوت يخدم من قبلك، تشوف مغربي يخدم قبل.